الفيديو ده مهم لكل الناس المربية أغنام، يا ريت تسمعه وتستفاد منه. لو عايزة تسجله أو تحفظ، أو يا ريت تشترك في القناة ليصلك كل جديد عن تربية الأغنام، عن تحصينات الأغنام، عن الوقاية من الأمراض في الأغنام، وعن تربية صغار الأغنام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحضراتكم وأهلا بالسادة المشاهدين والمتابعين. النهاردة أي أسئلة عايزين تسألوها اللي هي جات لنا في التعليقات كلها هنجاوبوا عليها باستفاضة كاملة. أول سؤال واجهنا كيفية تربية الأغنام البري اللي هي الكميات، وهنتكلم عن الناس اللي بتربي في البيوت، وهتكلم على النقاط دي كلها واحدة واحدة باستفاضة عشان تلموا المعلومات كلها. أول حاجة كميات ما ينفعش تتحبس في عنابر، لازم مكان كبير ترعى وتمشي رجليها فيه. زي ما حضراتكم شايفين ده أكتر من 4000 متر محطوط فيه حوالي 150 راس، مش محطوط فيه أكتر من كده، مساحة كبيرة ليه. تمام. ايه السبب كده؟ النعجة كل ما بتمشي بتعمل عملية تسهيل للولادة ليها، الضوفر بتاعها ما يكبرش، اللي هو الحوفر بتاعها ما يطولش، ما يعملهاش اي اذية بعد كده. نمرة 3 الدورة الدموية بتاعتها بتشتغل فبتعشر معانا، والدورة الدموية بتاعتها تخلي صحتها احلى من اللي هي محدودة. طيب طريقة الاكل بتاعتنا زي ما اتفقنا، النعجة الوالدة لازم تعلف، لازم تاخد برنامج علف. ايه هو برنامج العلف بتاعها؟ افضل حاجة الذرة البيضاء عشان بتكتر نسبة الحليب. تمام. نمرة 2 البرسيم الحجازي، ده اساسي. ما عندكش برسيم حجازي يبقى برسيم بلدي، مفيش برسيم بلدي عرس سوداني، تبني فاصوليا، اي حاجة. لكن احنا بنفضل نمرة 1 في الاكل بالنسبة لنا هو البرسيم الحجازي. طيب العلف للوالدة بس. طيب عندي كمية نعاج وعايزة تعشر، تمام، عندي مثلا كمية عايز اوحد الاشار بتاعها كلها تعشر مرة واحدة. اوحده ازاي؟ في ناس شغالة بنظام حقن، وناس شغالة بهرمونات، وناس شغالة بطريقة علف. انا بفضل طريقة العلف، ولا استخدم الحقن ولا الهرمونات ولا الكلام من ده كله خالص. طب العلف بتاعي عبارة عن ايه؟ لو اديت 17 يوم علف للنعجة شبع، يعني بعد التدريج، عشان ما تجيش تديها كيلو في الاول وهي ما بتعلفش هتتلكب. لا، درجها واحده واحده. 3 ايام تديها ربع، بعد 3 ايام تزود، بعد 3 ايام تزود لحد ما توصل للكيلو العلف. من بعد ما توصل للكيلو العلف في اليوم اللي هو عباره عن نص الصبح ونص بالليل، ابدا عد 17. طيب العلف ده عبارة عن ايه بقى؟ ذرة بيضاء افضل حاجه للنعجه. الذرة البيضاء بتزود نسبة الكالسيوم عندها، وفيها فوسفور عالي، فبتخلي النعجة تعشر. طيب لما اديها 17 يوم بعد ما راح للتدريج دي، النعجة هتعشر معايا على طول.